بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم رانا هنا عند خونا يحيى وليد نتاع هذيك المريضة اللي كما شفناها ودرنا منشور عليها ولمينا المكتوب اللي كتبها ربي اللي هو 5 ملايين و500، واللي غادي يدير 4 ملايين و500. المهم نشكركم كاع، جميع الناس اللي ساندونا وقفوا معنا ولو بكلمة طيبة، اللي عاونونا كما قال لك بالدعاء. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. كما تشوفوا، خونا بوزيان هو من اهل المنطقة والانسان يسعى في الخير، بارك الله فيه. الحمد لله ربي لقانا به، الحمد لله نشكره بزاف. راح نكلفه، يعني هو اللي راح يقوم بالواجب تاعه باش يسعى مع هذيك الرضيعه، هو يدبر راسه. بعد ما هو يسعى راح نقول لكم باللي هذه 4 ملايين ونص راح نديروها l'IRM، يعني بعد l'IRM راح نديروا عملية ان شاء الله. ما على بالناش العملية شحال دير، نقول لكم 5 6، لا علينا. المهم بعد l'IRM راح نديرو فيديو كي يقول لنا الطبيب شحال العمليه. مادام خاوتي كملوا الجميل تاعكم باش نسلكوا هذه الرضيعة واجركم على الله. وهذا خونا بزيان بارك الله فيه، هذا الانسان يسعى في الخير هنا في دار عبد الله، نشكره بزاف. وانا كما قال لك سعيد جدا كي نشوف واحد شاب كيما هذا يسعى في الخير وراه معروف في هذه المنطقه، نقول له بارك الله فيك وجزاك الله خير. نشكروا كاع اللي عاونونا وكاع اللي وقفوا معنا وكاع اللي عطاونا، يكون حاجة قليله. بارك الله فيكم. آمين، وبارك الله فيكم جميعا. خاوتي، partagez maximum، الدال على الخير كفاعله، وبارك الله فيكم جميعا.